بسم الله الرحمن الرحيم. السادة والسيدات الأفاضل متابعي قناتي كل جديد حول العالم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد بقدمه لحضراتكم عن طائرة عملاقة. الطائرة اسمها أنتونوف EN 225. زي ما حضراتكم شايفين كده حجم الطائرة عملاق. صممت شركة أنتونوف EN 225 لكي تستخدم في برنامج الفضاء السوفيتي لحمل مكوك الفضاء بوران زي ما حضراتكم شايفين كده، وهدفها يطابق هدف تصميم الطائرة ايرباص بولكا والطائرة الأمريكية حاملة المكوك شاتل كارير ايركرافت. حلقت الطائرة أنتونوف 225 لأول مرة في عام 1988 وتحديدا 21 ديسمبر، وعرضت الطائرة في معرض بباريس عام 1989. وصنع من هذه الطائرة طائرتان، لكن هناك واحدة فقط هي التي تعمل في الخدمة، وهي متوفرة لخدمة الشحن التجاري والشحنات فوق الثقيلة أو الثقيلة جدا حتى وزن 250 طن. يعني الطيارة دي تقدر تشيل شحنات بوزن 250 طن وبطول يصل إلى 70 متر كحد أقصى. والطائرة الثانية بنيت جزئيا عام 1989 لصالح برنامج الفضاء السوفيتي. والطائرة أنتونوف N 225 أو EN 225 امتداد لسابقتها طائرة كان اسمها N 124، لكن أضافوا عليها على ال N 124 محركين، وبذلك أصبحت هي الطائرة أنتونوف 225. بتحمل على أجنحتها 6 محركات زي ما احنا شايفين كده مع حضراتكم في الصورة. ما شاء الله 6 محركات كاملين، بالإضافة ان هي زودوا لها قدرة نظام عجلات الهبوط، وأصبح مكون من 32 عجلة. وألغي في التصميم الجديد باب الشحن والطريق المنزلق الخاص بالطائرة أنتونوف 124 لتخفيف الوزن إلى حد ما. وغير نوع ذيل الطائرة من ذيل رأسي واحد إلى ذيلين أفقيين مع ذيل رأسي في نهاية كل منهما، وكان نوع الذيل هذا ضروريا لتستطيع الطائرة حمل الأوزان الثقيلة والتي تتوزع على هذا الذيل طبقا لديناميكية الهواء. يقدر وزن الطائرة EN 225 أنتونوف بما يعادل 640 طن، وبذلك أصبحت طائرة أنتونوف EN 225 أثقل وأكبر طائرة في العالم. فهي أكبر من الطائرة بوينج 747-8 والتي تعتبر من أضخم الطائرات الجامبو النفاثة، والطائرة إيرباص A380 وهي حاليا بتعتبر أضخم طائرة ركاب. في سبتمبر 2001 حملت الطائرة أنتونوف EN 225 حملا قياسيا بما يعادل 253 طن، وطارت على ارتفاع حوالي 2 كيلومتر في مسار دائري مغلق طوله حوالي 1000 كيلومتر بسرعة 763 كيلومتر في الساعة. وفي نوفمبر عام 2004 دخلت الطائرة أنتونوف EN 225 موسوعة جينيز للأرقام القياسية لكسرها 240 رقم قياسي. في عام 1989 أنشأت شركة أنتونوف القابضة للتصميمات خطوطها الجوية للشحن الثقيل الجوي، وكان المقر الرئيسي لخطوط طيران أنتونوف في كييف في أوكرانيا. وبدأت هذه الشركة خدماتها بسرب جوي يتكون من 4 طائرات أنتونوف N-12، لكن في أواخر التسعينات كانت هناك حاجة لطائرات أكبر، فأعيد استخدام الطائرة أنتونوف 225 الأصلية،
وتحويلها إلى طائرات شحن ثقيل ضمن أسطول خطوط طيران أنتونوف. أول رحلة تجارية للطائرة أنتونوف 225 انطلقت من شتوتجارت في ألمانيا في يوم 3 يناير 2002 وحلقت إلى سلطنة عمان، حيث نقلت في تلك الرحلة 216 ألف وجبة غذائية سابقة التجهيز لجنود الولايات المتحدة الأمريكية في تلك المنطقة. تلك الوجبات قدمت في حوالي 375 طبق بوزن 187.5 طن. من وقتها أصبحت أنتونوف إن 225 عنصر أساسي في أسطول خطوط طيران أنتونوف الجوي، فأصبحت تنقل أشياء ظن قديما أنه من المستحيل نقلها بالطائرات، مثل القطارات والمولدات ذات الأوزان من 150 طن، التي أصبحت أيضا عنصرا أساسيا في نقل المساعدات العاجلة لهيئات الإغاثة، فهي قادرة على نقل كميات هائلة من مساعدات الإغاثة في وقت سريع جدا. من بداية يونيو 2003 بدأت الطائرة أنتونوف إن 225 وزميلاتها الطائرات إن 124 في نقل المساعدات الإنسانية إلى العراق بما يزن إجمالي حوالي 800 طن، وكذلك استأجرتها الحكومات الكندية والأمريكية في نقل مساعدات عسكرية إلى الشرق الأوسط. في عام 2016 وقعت الشركة الصينية لصناعة المركبات الجوية والفضائية، وهي شركة خاصة في مجال الدفاع وتصميم المركبات الجوية والفضائية وتصنيعها، اتفاقية تعاون مع أنتونوف بشأن برنامج أنتونوف إن 225. ولو صارت الأمور كما هو مخطط لها فستغطي السماء قريبا أسطول من طائرات أنتونوف إن 225 صينية الصنع. في عام 2009 فكرت الشركة الصينية لصناعة المركبات الجوية والفضائية للمرة الأولى في تطوير طائرة أنتونوف إن 225، وبدأت في إجراء أبحاث أولية عنها، ولم يحدث اتصال رسمي مع شركة أنتونوف إلا في عام 2011، ثم بدأ من عام 2013 إلى 2016 اتخذت خطوات جادة في المشروع. لكن الشركة الصينية لا ترغب في شراء طائرة أنتونوف إن 225 الوحيدة التي تعمل الآن بحالة جيدة، إذ قضت الشركة عدة أعوام في دراسة جدوى تحديث طائرة أنتونوف إن 225 غير المكتملة، وهي هيكل غير مكتمل لطائرة أنتونوف ظل في حظيرة الطائرات التابع لمجمع شركات أنتونوف العملاق في قلب العاصمة كييف على مدار 30 سنة الماضية. كل هذه المعلومات كانت عبارة عن الطائرة العملاقة أنتونوف AN 225. أرجو أن يكون الفيديو قد أفاد حضراتكم بمعلومة، وإن شاء الله نلتقي على خير في فيديوهات قادمة بإذن الله. أترككم جميعا في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.